قادة، إنه الإسلام عادة، في سبيل الله قد سرنا وأعلنا الجهاد، قم ودع عنك الرقادة، إنه الإسلام عادة، في سبيل الله قد سرنا وأعلنا الجهاد، قم ودع عنك الرقادة، إنه الإسلام. أيها الناس، أنتم بايعتم بأيديكم من قام من أجل الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر وإحياء سنة جده محمد خاتم الرسل والأنبياء، فتثبتوا على بيعتكم لإمامكم ولا تخافوا أحدا إلا الله. الله بمن سمع وآمن رحيم وكريم، وعلى من عصى وتجبر جبار قهار. ما الخلافة هي للصالحين والمقربين والمؤمنين من الأمة، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله، إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك، إن ذلك من عزم الأمور. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله، ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه، هم عيش العلم وموت الجهل، لا يخافون الحق ولا يختلفون فيه، هم دعائم الإسلام وولائج الاعتصام، بهم عاد الحق إلى نصابه وانزاح الباطل عن مقامه وانقطع لسانه عن منبته، وعقل الدين عقل وعاية ورعاية لا عقل سماع ورواية. الصلاة الصلاة والسلام عليك يا سيدي إذا بالقوة لا يعود إلا بالقوة. أشهد أن لا إله إلا الله.
الصبول أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول نيران قلبي في اشتعال من خوف ربي ذي الجلال نيران قلبي في اشتعال من خوف ربي ذي الجلال فارحم وسامح يا كريم واغفر ذنوبا كالجبال فارحم وسامح يا كريم واغفر ذنوبا كالجبال نيران قلبي في اشتعال من خوف ربي ذي الجلال نيران قلبي في اشتعال من خوف ربي ذي الجلال فارحم وسامح يا كريم واغفر ذنوبا كالجبال فارحم وسامح يا كريم واغفر ذنوبا كالجبال أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول يا رب قد كرمتنا باللطف قد عملتنا يا رب قد كرمتنا باللطف قد عملتنا رغم الخطايا والذنوب فارحم بجودك ضعفنا رغم الخطايا والذنوب فارحم بجودك ضعفنا أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول Allah.